السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى شي خير، والفيديو ديالي لقاكم في احسن الاحوال. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد وشهيوه جديدة. اليوم الشهيوه البنات اللي غتكون شاورما تقليدية، كما كنقولوا طبيعية، ما فيهاش كثرة المقادير بزاف، ويعني مقادير مضبوطة وسهلة. عجبات بنياتي بزاف وجات بنينه وجات معلكه بواحد الصوص اللي كتعطيها وما كتجيش ناشفة نهائيا، كتجي فازقه وزوينه. خليكم معايا تشوفوا الفيديو. هنا اول حاجة نبداو بها، غنبداو بالعطريه. هنا واحد الزلافه درت فيها معلقه ديال سكينجبير، انا كنت سبقت الكاميرا. هذه العطريه ديال الشاورما، غندير منها واحد نص معلقه صغيرة بحال هكا. غندير واحد نص معلقه د الابزار. هاد الشرموله البنات كتعطي للدجاج واحد البنه زوينة. غندير واحد ربع معلقه ديال هذا الكركم. وغادي ندير واحد نص معلقه ديال معلقه عفوا صغيرة ديال النيوره. غتمشي عند العطاره تقولي ليه يعطيك النيوره اللي هي الفلفله حمراء وكتكون كارمه، هي كتكون صغيرة. عندي واحد ربع معلقه ديال القزبر يابس، وعندي الثوم بودغ. بغيتو تحكوا الثومه حكوها، من الاحسن ما تحكوهاش. رمضان كنبعدوا شوية على الثومه تكون هكا كاينه باقا صاينه، الا ما كنتيش غطحنيها ولا شي حاجة. صافي درت منها شوية، درت شوية الملحة، درت الخردل قياس واحد المعلقة صغيرة بحال هكايا، وغنضيف هذا دانون مسوس. دانون مسوس انا هنا درت واحد جوج معالق هكايا كبارين. مني غادي نسالي منه غنسدو بسميتو بالسلوفان. غادي نعصر واحد نص حامضه كاملة بحال هكايا، وغنزيد واحد شوية الماء، واحد ربع كاس الماء، ونجمع به هاد العطريه باش ما تبقاش ليا ناشفة. صافي هنا راه زدت هذاك ربع كاس الماء. انا هنايا عندي الصدر ديال سميتو ديال هذا ديال بيبي، ممكن ديروا نتوما ديال الدجاج. انا كان متوفر عندي هذا ديال الهدان، قطعته شرائح بحال هكايا ودرتو في هذا في ديك الشرموله باش يشربها مزيان، وغنغطيه واحد ربع ساعة ولا شحال ما خليته. كل ما خليته صراحة كل ما مزيان. صافي نغطيه بالسلوفان ونخليه ونمشي نقضي شغلي. صافي هنا راه قضيت حوايج اخرين كانوا عندي. دزت هنا نحضر معكم الفلفله مشحره هكايا طويلة مع بصيله مشنفه، درت فيها شوية الابزار شوية الملحة وشوية الزيت وخليتهم كيتقلاو. هاد الخطوة اختيارية، mais صراحة عطات بنه زوينة، المذاق الفلفله مع الدجاج عطى بنه زوينة. هنا دايرة الخيزو كيتسلق، هنا دايرة الحريره كطيب. الخيزو سلقتو، كنت غنصور معكم واحد العصير mais ما كفانيش الوقت حتى المرة اخرى، راه مصوره غنحطو لكم. هنا الدجاج انايا درتو في آلة البانيني، ممكن ديروه غير في المقله نتوما. هنا درت البطبوط معمر صورته يعني راه يدي هنا وهنا. هنا انا درتو في هنايا كما قلت لكم، ممكن ديروه غير في المقله، ديروا عليه شوية ديال الزيت وتشحروه مزيان. انا جاني هكا جا بحال الا مشوي، جا زوين. درت عليه هكايا ال papier ديال هكا ديال الفرن باش ما يعلقش ليا البانيني وداكشي. صافي ومرة مرة كنقلبو. انا هكا جاني احسن من المقله تبقاي مقابلاها. استغفر الله سمحوا لي. هنا غندوز نحضر معكم واحد الصوص اللي كتجي بنينه، كتجي رائعة وكتعطي الشاورما ديالنا كتجي فازقه وما كتجيش ناشفة. الشاورما معروفة عليها كتجي ناشفة. صافي درت هنايا واحد جوج ديال دانون، جوج معالق ديال دانون مسوس، غنضيف عليهم واحد شوية المايونيز. ممكن ديروا غير في الدار، انا كانت عندي هذه غادي نستعملها باش نحيدها. درت واحد جوج معالق تقريبا، درت واحد المعلقة كبيرة ديال سميتو الكيتشاب، درت الخردل حتى هو واحد المعلقة صغيرة كيعطي بنه الحموضة زوينة في les sauces. صافي هنا غادي نضيف واحد شوية الملحة، شوية توم بودر، شي شوية الابزار. هنا المعلقة ما جبتهاش. هبطت غير بشوية. هنا ضروري تبنوهم شوية الابزار، شوية الثوم poudre، باش الصوص ديالنا تجي بنينه. هنا نحك عليها واحد الحكيكه ديال هذا ديال الزعتر، حتى هو عطى بنه زوينة ومذاق زوين. هاد الصوص البنات جات رائعة، ممكن تضيفوا ليها اي اضافه بغيتو. انا صافي اكتفيت بها بحال هكا وجات بنينه. صافي هنا الدجاج خديته جا محمر فحال هكا، كيجي فحال مشوي. قطعته هكايا شرائح يكونوا طوالين، عرفتوا راه جا ناشف وجا زوين البنات بهاد الطريقة. صافي قطعت حداه شوية ديال سميتو ال cornichon، راه ما وريتوش لكم، راه هو حداه حدا الدجاج. هنا خديت la pâte، هنا غير خديتها صراحة من بيم. هاد ال pâte فيها 7 الحبات، دايرة 6 دراهم. كنت مشيت تسخرت على شي حاجة ولقيتها وصافي وخديتها. صافي كندير واحد القدر ديال الصوص بحال هكا، وقليت الفريت ما صورتهاش معاكم. قطعت شي شوية ديال المطيشه، غسلت شوية ديال سميتو الخس، قطعته بحال هكا، حطيت كلشي حدايا. صافي وبديت كنعمر. انا ما عمرتش دوك الجوانب باش ما تبقاش تخرج ليا هذيك la sauce منين يكون كان هذا كنبريسيه. ما عمرتش صراحة الجناب، ولكن البنات راه جات بنينه كما قلت لكم، غير جربوها غتعجب وليداتكم. دابا كانت العطلة ودرنا لهم الخاطر حتى هما، قالت لك ماما ديري لنا شي حاجة لينا حنا، وخلاص شافوا ديك ال pâte بقاو لاصقني عليها. صافي درتها ليهم، درت شوية الخس، درت شوية ديك الفلفله وديك البصيله اللي كنت مشحراهم. هنا درت شوية ديال سميتو ال cornichon، ملي كنقولوا شاورما ضروري ال cornichon كيعطيها واحد البنه الحموضة زوينة. صافي هنايا درت شي شوية ديال المطيشه قطعتها فحال هكا، نتوما تحاولوا تقطعوها على نص، انا قطعتها هكا وليت كنقسم النصوصه، جات هكا كبيرة هكا جات حسن. صافي درت شوية ديال داك الصدر جا فحال هكايا. المهم حاولوا تعمروها وما تعمروش بزاف باش يكفاوكم في ديك ال quantité كاملة. انا كفاوني جاو هما هادوك صراحة. صافي وغادي نجمعها نتنيها على هكايا على جوج، الثانية الاولى والثانية الثانية. صافي نقادها من الجوانب ونحطها. صافي غنستمر بنفس الطريقة، وانا حطيت هذوك الاولين درتهم في سميتو كي هذا كيتبريساو، ودزت كنكمل معاكم الاخرين. هنا نعاود معاكم وحيده باش تشوفوا المراحل، اللي ما فهمت شي حاجة يعني تكون واضحة. صافي ندير البطاطا، درت شوية المهم داكشي كامل ديروا منه شوية شوية شوية، شوية الفلفله والبصله، شوية الخس، شوية الدجاج، شوية مطيشه، المهم داكشي كامل يدوز شوية شوية. كما قلت لكم راه ما جاتش ناشفة تماما البنات، عرفتوا راه جات فازقه بديك la sauce وجات بنينه. اش كنقول لكم شي حاجة بنينه راه بنينه. صافي اختي، وكان هذا هو الشكل النهائي ديال الشاورما ديالي. من بعد نخلي لكم فيديو تسمعوا الصوت ديالها ديال القرمشه، جات مقرمشه وجات بنينه يا اختي، وجات معلكه. تجربوها بهاد الصوص وغتشكروني عليها. صافي من بعد ما خليت لكم الصوت شوفوا الشاورما كيفاش جات مقرمشه وجات بنينه. انا من الاحسن هذا التبريصه تيقرب يأذن باش تتبقى سخونة وكتبقى مقرمله. ممكن تزيدوا لها الفرماج احمر لا بغيتو. انا درت الشاورما العادية، انا قطعت معاكم وحيده تشوفوها كيفاش كتجي رائعة البنات، وكتجي بنينه وكتجي معلكه كما قلت لكم. كنتمنى تجربوها وتخليو لي commentaire زوين فحالكم تفرحوا بها وليداتكم. وكيف ما كنتمنى نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم وتجربوا الوصفات ديالي. وكنقول لكم بالصحة فطوركم وبسلامه حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. عندكم تنساوني من ال like.